وازيك يا شباب، وفيديو جديد. النهارده هنلعب لعبه كيرو في جونجون. هي تقليد من بانبان، تمام؟ يعني مثلا الليفيدر ده شبهه والكراسي دي، بس هم اللي مغيرين الالوان وعاملين كده. فالمهم يا شباب، متحمس اجربها معاكو. وكنت عايز اقول معرفش احنا في شابتر كام، فياريت تقولولي في الكومنتات، تمام؟ قبل ما نفتح الباب ادغروا على زرار اللايك وكسروا، ما تسيبوش اي قطعه منه، واشتركوا في القناه وقولوا لي احنا في شابتر كام، عشان انا مش عارف اللعبه خالص خالص. يلا نفتح الباب. بسم الله الرحمن الرحيم. مين ده؟ ايه الاغنيه الحزانيه دي؟ ايه الاغنيه اللي يلوي فيه؟ كنت هقع. ايه الاغنية اللي بتزعل الواحد دي؟ صعب تسمعوها، بس لو انتوا ركزتوا هتسمعوها، صوتها مش واضح. انت مين؟ ده معانا. طب كويس، هتساعدني بقى؟ الشباب ده هيبقى معانا. طب كويس قوي. خلي افتح الباب. يا كابتن ايه؟ ماله ده؟ ده معلق. خلينا نسيبه. اوكي. طب لو ايوه، ها ده انا اقدر. لا لا لا، بس ممكن اقع، ممكن اقع. خليني انط انط. يا كابتن، يا ريت يا شباب تقولوا لي اسمه، شكله عاجبني. زعلان ليه يا كابتن؟ استنوا نعيني. ايوه خلينا نكمل، احنا بقى في طريقنا. نسيبه واحنا نكمل. ازعل براحتك يا عم، مش هنزعجك. ايه ده؟ ايه ده؟ الطريق مقفول. خليني اكمل. ده وده و ده. مين ده؟ ده اللي كان بيتفسح. اهدى يا كابتن، اهدى اهدى. هلاقي عيونه جريئة قوي كده. قولوا لي يا شباب، قولوا لي اسمه في الكومنتات. يا كابتن، طب ايه ده يا كابتن؟ لا ده ولا بيتكلم ولا اي حاجة، على طول مفيش رحمة. استنى يا عم. هوب. يا سلام. يس يس. اوكي خلصناها. انا دي فروبلوكس، صح نسيت اقول لكم يا شباب، دي فروبلوكس. كي دي الار بي. بصوا يا شباب، انتوا عايزين تدخلوا مابات زي ما انا دخلت كده، من البابين دول. اما الباب اللي هناك ده اللي بتاع الوحش ده اللي عنده 3 عيون ده، بس بيوديك في احلامه زي ستينجر فلان بالظبط. بس لحظة، مين الراجل اللي بيشاور لنا ده؟ لا بقولك ايه، ما تهكش علينا وارجوك. ياما ايه ده؟ عفوا، ده انا روحت دي وهنروح دي بقى. هروحت دي معاكم. لا احنا لسه مخلصينها دلوقتي، هنروح دي. يا رب تبقى اطول من التانية. واو، تمثال مين ده؟ الصدر شكله فخم، التمثال الراجل ده. لا استنى، لا دي بنت، دي بنت، ده ارنب ولا قطة؟ ده اكتبولي برضو في يا شباب في كومنتات. مش عارف هو انا هقابله، بس الصدر المكان شكله حلو. اوكي واحد هنا. اوكي. لا دي قطه، صح؟ ايوه قطه، دي قطه فعلا. طب البابين مقفولين.
يمه. بسم الله الرحمن الرحيم. ازاي عينها حمرا كده؟ انا والله ما عملت حاجه. جري جري، اهدي اهدي. ايه ده، هي دي النهايه؟ طب استني بس يا حاجه، استني بس. ايوه ايوه نط. سلام. اه لو شفتها، لو شفتوها كده كانت على جنب شويه، يعتبر وقعت يعتبر. اوكي يا شباب، خلاص كده خلصت الاتنين. بس انا خايف بالكابتن ده والله. عايز ايه يا كابتن؟ مش هقول لنا. خلينا نروح عند حلمه. والله العظيم نفس حلم ستينجر فريند اللي كان بتاع شابتر فور، بس هنا العربيه، كان هنا العربيه. بصوا انا مش متابع تمام، لو انتوا سالتوني انا عرفت منين ده الحلم عشان دخلت الماب قبل كده. ايه ده، مين ابو عيون ده؟ مين ده؟ اكتبوا لي اسمه. استنى، بيقول اسمه، استنى. اسمه اسمه العين. ودي البوبي ده اسمه جون جون بلاش، وده اسمه نونج نونج نونج. هو ده اللي كان بيطاردني صح؟ صدقه هو. فبس كده يا شباب، يعتبر فيديو النهارده خلص. يا رب يكون عجبكم. وكنت عايز اقول لكم يعني حربت جربت بس اعمل لعبة بس معاكم كده، حاجة سريعة وبس كده. يلا سلام. بس استنى قبل ما اقول سلام، انتوا بتدعموني اوي يا شباب. شكرا شكرا على 200 اشتراك. دلوقتي عايزين نوصل 300 تمام، عايزين نوصل 300. ولو وصلنا ممكن انا واخويا نعمل لكم، نوزع عليكم روبوكس تمام. ده لو انا وصلت للتلاتين يعني، ماشي؟ لا مش التلاتين، 300 تمام. فيلا سلام سلام.